بدنا للصراحة طالب بكالوريا يتبرع معنا بهي التجربة الخطيرة. اختار شي واحد وليكن في الصيف، الصيف تبرع معنا ليكون اليوم بهي التجربة. مش احسن شي بالرسم لكن لا بأس، نظبطه شوي. سمايل.